الوطن دمعي، دمع راقه، راق الوطن دمعي، دمع راقه، لأن الوقت كلش دمع راقه. العراق اليوم يشرب دمع راقه، وانا لهذا السبب غسلت ايديه. مع قرين نورس الشعر المبدع عمر غريب. سادة الحضور، السلام عليكم. هذا العراق ايش عجب، ما حد عنا هم وعنا اطفال ايش كثر ما حد سمع عنهم. اليوم جيت بظنك ارد اشتكي عنهم، عن اللي تركوه الحرب وسط البلد قائمه، وهدموا اركان الوطن مو بس ترى قائمه. ما انتخب اي شخص، ما انتخب قائمه، ولو ابويا رشح ترى هذا الحكي عنهم.